السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير جميعا. هذا غطاء علبة موية صحة، سواء شركة بيرين ولا أي شركة ثانية. طبعا هذا غطاء بيرين، وهذه أكوا فيني أو والله ما أدري شو اسمه. هذا غطاها الأبيض طبعا، وهذا غطاء شركة ثانية. الأغطية هذه أنا قصيت الأجزاء الجانبية واستفدت من الموقع هذا ناعم جدا. لما قصيته طلع عندي القطعتين، طلع عندي هذه الحمراء وعندي البيضة. الهدف انه راح اخذ القطعة هذه واحط عليها صمغ واثبتها في الداخل في الراس هذا، وراح اعمل لها فتحة زي هذه. راح اشوف يعني ايش راح يطلع معنا. طبعا راح استخدم الصمغ هذا، والشريحة هذه نوعين. يعني الكتابة اللي انتم تشوفونها هذه هي واضحة آثار الحفر من الجهة هذه. الجهة الثانية اللي هنا ناعمة جدا. اللي ناعمة هي اللي راح تكون من داخل الرشاش، يعني للأعلى تواجه الماء. لكن هذه اللي فيها آثار الحفر هي اللي راح تكون للداخل، علشان تعطي انسيابية للماء الجزء الناعم هذا. لكن الجزء اللي فيه آثار حفر في الأعلى هنا ما راح يعطي انسيابية. لذلك راح أحط صمغ على المنطقة هذه، ثم أنزلها بالشكل هذا. خلوني أجرب وأشوف وهل ترجع المضخة زي وضعها السابق ولا لا. ثبتنا القطعة زي ما انتم شايفين، حطينا عليها صمغ. هذه جاهزة الآن. طبعا هذه السوداء القديمة، وأنا اشتريت العصا هذه والراس واليد هذه كلها تقريبا ب25 ريال. ولو كنت عارف انه اساس المشكلة هذه وانه اصلاحها في البيت باليسر هذا ما كان شريتها يعني ب25 ريال. هذه الان ما كلفتني شيء، يعني مجرد الصمغ السوبر جلو هذا او اي صمغ اخر، وغطى علبة ماء صحة ركبناه زي ما شفتوا سابقا. الان بنشوف الفرق بين الاثنين. هذا الجديد اللي عليه لون ذهبي، راح نشوف كيف طريقة البخ حقه الآن. شوفوا، شايفين؟ أنا يهمني إن الصورة تكون من قريب علشان نشوف شايفين كيف من البداية. لاحظين هذا الذهبي. الآن راح نركب القطعة اللي احنا سويناها. هذا الجديد تبعنا، شايفين؟ يعني هذا ولا كلفنا شيء اطلاقا، بس شرينا صمغ وصمغناه في الداخل. عموما الافكار كثيرة، لكن اهم شيء انه انت تحاول وتبحث عن طريقة تحل فيها المشاكل اللي موجودة عندك، بدون ما يصير الانسان ما غير بس يشتري من السوق. يعطيكم العافية، وأسأل الله سبحانه وتعالى يوفقنا وإياكم.